أنا عم بحكي عن بعض التجارب اللي مريت فيها خلال رحلتي بالفن، الخيانة والغدر. من الأفعى التي قصدها الشامي في أغنية بتهون؟ وعبرت عنه بأنه عالدم عالدم سوا. كل الحيايا اللي بتجرب تلعب مربيهم أنا. واضح جدا انه الافعى رفيقة الشامي، وهالشيء اللي شفناه خلال كواليس تصوير فيديو كليب اغنيته الجديدة بتهون. هيك الحية لها اسم؟ الحية لا والله لسه ما سميناها. هي كانت الفكرة منها، بالعكس أنا حامل الحية وعم داعبها وعم عاملها بلطف. خايف منها أبداً، مع إنه الحية دايماً بس يشوفوا حية يعني هي خبيثة، بيقولوا حية تحت التبن. إذا انتبهتي بالتصوير كنت عم بوسها وأعطيها حنية. أنا بعطف وبحتوي الحيايا كلياتهم والناس اللي بتغدر وأي نوع من أنواع الخبث والمكر أنا بحتويه، وبالنهاية لا يصح إلا الصحيح. فالشامي كتب أغنية بتحكي عن الغدر والخيانة. أنا عم بحكي عن بعض التجارب اللي مريت فيها خلال رحلتي بالفن، اللي هو الخيانة والغدر والتراكمات، هي أدت إلى نتيجة اللي هي بتهون. عم توجهها لجمهورك لأنه ترجمت الجمهور بال cast اللي كان موجود بال music video. صح، إذا بدك الغنية بتحكي عن كتير أشياء مثل نوع موسيقتي المعتاد أساساً. أول جانب هي بتحكي عنه موسيقتي يلي هو شكر وامتنان للجمهور، وعبرت عنه بأنه عالدم عالدم سوا، لأنه ال fans تبعي كانوا دائماً يكتبوا لي عالدم أو للموت الشامي، فهذا الشيء كان كتير بيعني لي، وحبيت إني أحكي عن هذا ال side من ال fans اللي عندي. والشامي كان one man show بهالأغنية، فتولى كمان التلحين والتوزيع اللي ساعدوا فيه اسم مش أول مرة بيتعامل معه. أول شيء أنا كرمال أعطي كل حدا حقه 100%، اليوم أنا عم أعمل موزع من الصفر، ولكن في حدا دائما بظهري وعم بيساندني الموسيقي يلي دائما أنا بحبه. اليوم قرب لعندي توبر قلبي أنت. أول شيء اليان دبس عامل لي ملكة جمال الكون، من أهم الهتات اللي أنا عاملها بحياتي. كتر خير الله جيناك، من أذكى الأشياء اللي هو عاملها، واليوم هو واقف معي وبظهري موسيقيا، إن كان بالنقلة النوعية الموسيقية اللي شفتوها على المسرح، وإن كان على صعيد الأغاني اللي رح تنزل واللي عم تنزل already. فإنه اللون اتفقت انت والشامي على style معين؟ على مش اتفقنا على style معين. مع الشامي بنتبع اسلوب بالفطرة، بحس بمشي بنمشي، يعني بقمة البساطة وقمة السهل الممتنع، يعني دائما بنتبع، مش بنتبع هذا الاسلوب، هو هذا الاسلوب بياخذنا لحاله 100%. اما الكليب فتولى اخراجه المخرج ومصمم الرقص بيير خضرة، اللي قدر يطلع من الشامي الكثير من القدرات التمثيلية. كيف اشتغلت انت وياه على التمثيل؟ بتعرفي انا عادة كثير باخذ وقت مع ال artist، يعني بنجتمع كذا مرة، بنحكي كثير، بنعمل كثير تدريبات تنوصل على التصوير ready. هذا الشيء ما كان عنا اياه، وقت شفته على ال monitor ما كنت عم بستوعب انه هذا الشخص اللي انا ما لحقت اتمرن معه كثير عم يعطيني كل هالطاقة وكل هالتمثيل وكل هال emotions اللي انا بدي اياهم. حتى انه الشامي خاض تحدي كبير خلال التصوير بالقفز عن ارتفاع 15 متر. لا يعني فاجأني بكل هالمواضيع انه الصبي ما عنده خوف من شيء، عرفتي؟ قلت لي بده ينط من مكان عالي. في كمان ايه، في محل في مشهد بالكليب عم يندفش من شي 15 متر تقريبا علو. هو عمله، مش حدا كاسكادر عم يعمله اكيد، لا هو عم يعمله اكيد، مربط بطريقة كثير professional، قلبه قوي.